فمي. لا اله الا الله. جاك المطر، جاك المطر ان شاء الله. الكعبة قبل قليل بسبب الرياح الشديدة تم فتح المنطقة دي بالكامل. رياح شديدة أثناء صلاة المغرب أتت في المسجد الحرام. اللهم اجعل الرياح خير على البلاد. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وعفوك. يلا يا أنور. العسكر ما شاء الله تبارك الرحمن. عرفة الآن سبحان الله، سبحانك يا رب. الحمد لله والشكر لله. أمطرت ولله الحمد. الحمد لله. هيا شوفوا مين هذا اللي يطبطب الحين؟ فين؟ والله ما نقدر نطبطب. ما شاء الله ما شاء الله. سقيا رحمة لا سقيا عذاب. سقيا رحمة لا سقيا عذاب.